عسراي يوغزا ملأختي نابسب قولوسي زقربو حتوتات نزن تتغيسن زلوا حتوتات اب قولوسي معرف سلسته كافض عسرته كلتك تو عسرته شوعاتك زلو مسرت ملسو قدماي بأملاخ بخوم كتحرن كتقدسن كتفكرن مخالكا انتا يسمعكا كالعاي ازي كاب أملاخ زخون الكاحريت زسكمك حلافنت اللودو سالساي نحاد كريستيان سلام كريستوس جزئو مهلاون زي مهلاون بخمي ترقاقز رابعاي ممساو نايمنتاي ملكتيو مماسو ديخا حمشاي اتبلون اتقبلون زبالة كله معرخندي كاب فرد أملاخ يمدغنيو تبل بوجل كلتا زقرب ملسي صراحة أملاخ كحارينا كقدسنا كفكرنا كله أبتي أبنا زلو دليت رئيو أيكونن جيرلنا رومي حمشت شمانته جنا خيان احنا جنا حات أن كلنا كريستوس أبكندنا مويتو يومو أملاخ أتفقرو نأنا بزير إيالو سلازي بأملاخ بخمو زرخمنا يحريتن قدسنان فقرن إيو نزغلو أملاخ من أنت أتعباي فقرو إيلو إيو سلازي يتزي سمع عنا سمعت بزوح إيو بخمو نحنا بزقبرنا يقبري صدق زي كونس جنا حات أن كلنا أملاخ بودو بكريستوس يسوس زرقاينا فقري مجلس إقالات يحاطرنا قطر خلته كم تلعد إلنا زقلسنايو زابيهر كيدلنايو دولينا يتسلينا زوعلو علت بأملاخ استقذف جرنا أقاطرنايو نسقنا سلينا سلسلاتو تسليه محرتون لمنه إذا فقر زي زرقاينا أملاخ إنساناتنا حلفنت بفقرو تأميننا كنبر نزز بلا حريت ذهبنا وقيتا حلفنتنا نوعون خبق فليات كويننا كنبر يقبعنا جناخي كريستوس إيو أبا يزنبر زلو أمبر دقيم أنا يكون زنبر زلوهم أزي حجي بسقا زنبرو زلو خدما بأمنت بتزفكرني ما أنت يون نفسه زحلف اللي ود أملاخ إيا زنبر زلوهم غلاطيا كلت إسرا كاب تلمات نابزلنا برهان زبصانا قويتا محرتنا يتتلمات ترجينا نتن أب تلمات زمالالسا نفسات نتفقرو حرية قدسنان كريئيو مقبار أب كند كريستوس كوينا بقالن بقبرن حلفنات ألونا قوت أسلسة سلام كريستوس أب لبخم يجزع قبل كله كم منغنيا وي كم دانيا كونو أو لبخم يتعرق يداني يشمقل يوسن يفرد زبل حساب علوه لبنا يقرد اتماكل كم زخانة ايو زنقر سمعتنان دليتنان نحر حدو أو لبنا ايو زقاتو كم اول مأمانن زي مأمانن تسفان فرحاتن فقرن كناتن زخلو أب نحر حدو أو لبنا ايو زقاتو سلازي حواري باولوس زقالت قلنا كابز كله قبل بنا زجارات ونجارات كان دحن انت دعوينه سلام كريستوس قبل بنا كجز علوه اتخاب كله أمره زبل السلام أملاح دما نلبخمن حسابكم من بكريستوس يسوس كحلوه ايو فيليبي 4 شو عاته مزمور داوود 14 عسرته سلام كريستوس ببلعن مستن بزا علم اتهوب السلام مزركب يكونن كوتاس دقاو السلام زي كونس وشت أو السلاميو سب باستفعال يكونتات كحلف يخليو من الباشون نايم مدراو نارو مرو زي كخون يخليو بزنا إذا علم أبتت صباح زوار الشجرون لبو كتشبره نخلو أبكر مجزابيه بمسكانة بسولة لمانا يقربو كل زلمانو كم استقبلو جرخاء بسلام ملالس دليتكم زبلس بصورة لمانا مسنا مسجانا أب أملاخ يفلت انبر بيقولوا كواي تجنقوا اتخاب كله أمره زبل السلام أملاخ دما نلبخمن حسابكم بكريستوس يسوس كعلو أيو فيليبي 4 6 7 بصورة 4 ماما سوي دخان زبل أو أملاخ بزقبل لنا جنا حجون كم زقبل لنا أميننا سلتي أبنا زلوا عابي فقري
كل جزء مسجانا كوستر يقبويو مموساو نايمن تملكت يو نزبل كأ مموساو مالت مسجانا مالتيو سلتي أملاح بودو يسوس جرو أبانا زر أيو عبي فقري أتحدا كنقولو النخل مسجان ترايو مسجاناي كخلكل انترى لي يتلاقي أنا كزمر إيه نزر حنني أبوي سيد أن مسجانا يقاوم ناتو من قديز سلمته أتعسسبا ممرار حزن چنقت إيو مسجانا دمانة زي أمروباتا سيد أن زخونو كالكالي إيو مستنكرنك انجر كافت إركان يخامو كما سوكا إيه قبرتاتكا مستنكر إيو نفسي وين أتبعات فولتو مزمور داويت 139 وزرعة 4 مسجانا برهان إيو برهان دما يرئي مسجانا نزمت سمعتي بروح يقبر مسجانا منقور إيو مرات نفسي يطفئ مسجانا في السها إيو كدان حزن يقدد مسجانا نجزابير مرأي إيو تنقت يعلي حوالي قدس باولس بتزولوا كمسجنن نأملاح كبر الكهب كله نتاقب فيلبي زنبرت محبر أملاح أناس بتزولون يأهلن مباتا ماهر إيه أمو سيئنا سلزولوه أيكون كون أزيزلو زولوه يبل فيلبي 4:11 سلازم بقى كريستيان بتزولوه كله جزي نأملاح كمسجن اللوه قطر 5 بقال اتبلو مالت اتزاربو قويتا كم سمع مردا أقداسيو سلازكا يو قويتا انبلون انو قبرون حالا كخون كم زلوه زنقرنا ماتيوس 12:33 أم كافريو يفلت إيو أمو نتو أم صبق قبروه فريو دما صبق ويس نتو أم كفق قبروه فريو دما كفق أتم ولد أتمان أفكام الآت لبي الزربي أمو كفعات كنسخهم كمي قركم صبق مزراب كتقولو انتي حياواي سب كابت صبق مزقب لبو صبق يوزق كفو سب كابت كفو مزقب لبو كفو يزوزق أنا قنا بزرابة خايخا تتصدق بزرابة خاون إخاء تخنن أمو سب الزاروه زبالة زي تأكم كله قال بمعد فريد أبصعب كهبلو إيام بلوكم على وجل حدا زملسوا قدامي بأملاخ بخومو كتحرن كتقدسن كتفكرن مخالكا انتا يسمعك أب حدا أزيو أسكحك حيبيت مأسرتي إنا تساقخا نغتنبر نحلفت تفريدوكاس قناخة سناي فقار نقص كوين محارق توصك وجلك خلو انتا يسمعك ازي بتجيزياون سبعاون تحساس باي بتا أملاخاون سماياون الرأي خدعا كند بنتاي حقوسن في السهان زي يسمعنا حارا من تنكون سي كريستوس حاربنا توسي إنا ايو قلاتي عمرا فحموش نفقد حدا أب قولسي كم استمهرنا ايو دما نسو كاب سلطان سألمات زوصانا نابتا منغست فقر ودون آئتونا قولسي مرف حدا فضاء 3 كبري نقدسو ميخون كالاي ازي كاب أملاخ زخون لك حريت زسكمك حلافنت ألو ودو إذا حزنا يزلنا معرف 3 اتي أب قدامين كالاين معرف ستنقرنا بكريستوس زخوننا يو دقيم كنبرو كمزقب عنا اتنقر نتي أب لعل زلو دليو أب لعل زلو حسبو أم مدري زلو أكالاتكم قتلو وزت زبل مرأختي حلافنت كنسكم كم زلنا زريو كورا من صرصار كفاءات صار في زحفل زرباون كاب أفكم أرحقو كل كله إن قبلوا حلافنت يبلنا كبلنا زخلا يكونن نحاد حدكم أيت التحساسو محرات لبي لوها تحتنا عقلي تعجستي لبسو النبلنا إن قبلوا حلافنت يبلنا كبل زكاء لا يكونن يقرأ تبها هالو فقري ما أسف السامي أمو لبسوا مما صوتخونو نحاد حدكم أستمرون معادون كابزبل زعبي كان حلافنت انتاي كل يخير بس أقانا أملاخ الناس زمركم قال كريستوس بغلو تباب مليئو يحدركم بقال كونا ويس بقبري اتقبروا زبالة كله بسم قوتنا يسوس قبروا بوخان اكزابير أبو أمس قنوو يزبل مباركس برقص حلافنت يسكمنا اي سالساي نحاد كريستيان سلام كريستوس قزيوو مهلاون زي مهلاون بخمي ترقاقز مس اكزابيرن مس قزار رئيسون سلام زرخة بسد
كورا من صلصار كفاءات صرفي زحفر زربا حصوت أب أفو خركب زكاء لا يكونن مس እግዚአብሔር أملاخن مس ገዛ ርእሱን أب سلام ዘሎ ሰብ محرت لبي لوها تحتنا عقلي تعقستي مللي فكارن مما سوني نرأسو زحشو طراي زيكونس نبصوتو مسواعت زخون دماي مباركس نحاده كريستيان سلام كريستوس غزيو مهلاون زي مهلاون بز خمزه امسله فر منفس قدوس كنلليو نخيل رابعاي ممساو ناي منتاي ملكتيو مما سوديخا مما سوي مالت يقني اللي بحالي تقبرلو علت زي رس امسغاني مالتي سلام كريستوس اب لبوز غزاسب كاب موت ناب هيوت كاب دقدق صلمات ناب زغرم برهان كم زسغاغره يستوعي مو وترو مماسوي سب مماسوي مخانون زي مخانون غزا رسون مفتاش نستغبرلو يقني اللي زبل مخانون زي مخانون مذكر يدليو يا اخلني زي يبل مماسو خونا كلني اتي فر منفس قدوس زلو وغنا مماسوي هيوتيو زلو حمشاي اتبلون اتقبرون زبله كله معرخندي كفرد املاح يملقني يو تبل قويتنان مدحانينا يسوس كريستوس أنا جنا بزرباخا إخا تصدق بزرباخا ونيخا تقولنا نمو سب زربو زبلا زيت أكم كل غان بمعنى فردي سب كهوب اليوم لكم علقوا بله وقيل ماتيوس مرف عسته وكرته كاب 36 كساب 37 هؤلاء قدوس باولوس دما نفس وكفنا نتبسقو خلوز دغبرو سناي كنا ويس اكاي من تقبل كلاتنا اب قدمي منبر فرد كريستوس بجدي كنجهادينا بله كلاي كورنثوس مرف حموشته فولت شعته كسب عسرته برجس كاب فرد زمل سب يلبون انتخونه نمصحف قدس بتنقا خنمرمرو خلنا ابتي فردي صعدا زفان زبحال ابرا يوحنس مرف اسرا حاله مصحف يوت زبحالن كالوت مصحفتي تباهلهم زتطقسون كم زغنصلو يتنجرنا زلون زخونه يكون ام مصحف هيوت تصحيفو زي ترخبه ناب تقراي حاوي يدربه ازي بنصور تغليصلو اتوم مصحفتي تباهلهم زلو كالوت غنصلو خلو غنا نفس وكفك كم غبرو زفردلو مصحفتي ام زغنصلو اوريا قدوس باولوس نسب كورنثوس بخمس غلصلهم اتا معلتي اب حاوي كتغلص يا مخ تقعا قبل نفس وكف كغهالي نقبل نفس وكف كمي مخانو اتحاوي كفتنو سب اتي اب لعليو تهنس ايو انت صنعلو عسبي كقبلي اتي ايو انت نددغنا عسبو كسئنيو نرؤس غنا كدحن غناخه كمتي بحو حليفو زدحن ايو قداماي كورنثوس مرف 3 فضع 3 كتاب 15 مباركس بامنت بصقا بغوتنا يسوس سمنا ابت مزغب هيوت تصحيفي غناخه نتزرخبنا يو دحنت بتنقاقن رزنتن اصنعنا بمحاز كسعموت ومنات كنكون دا أمبر شلل كينبل آخرين هيوت ما خنقبل نقحات كنكون كمزقب عناخا أين زنقل قجلة سلسة زحب وملسي قدامي حتو بأملاخ بخومو ختحران كتقدسن كتفكرن مخالكا انتا يسمعكا بأملاخ ستحركا ستقدسكا ستفقركا مخان عزيز حقوسن زد صنانعن قسانة زهبنيو عب قدم أملاخ كبور مخان كان نعلاما مفلاي كان تردع كمتي عب إفيسون معرف حدا كاب قصر 4-5 استمحرنايو أملاخ قدم مسرات عالم بكريستوس ولود كنكونو كم زحرينان زمدبنان ممردعن كمتي أب قدامي بيتروس معرف كلته قطر 9 حري ولدو ناي منغست خنت قدوس حزبي تريد أملاخ يخون زبلناول منتنا مفلاتنا نأملاخ أزينا خنمسكنو كنفقرون كمون هيوتنا بمقداس نأملاخ كنخبرو يدرخنا عزوز أمسكاني تحت حقوس زي قبعكا تسقان محراتن بمركابكا أب كريستوس كتوكالن هيوتك بفؤاد مرحن يقبرك كالا يحطو ازي كاب أملاز خونالك حريت زسكمك حلفنت الودو هو برقز عبي حلفنت يسكم أب قولوسي معرف 3 كاب قصر 10 تخلتخ 17 شوعته تزرزيرنا زولو
ኩሉ ተግባራት እምበኣርሲ ከም ሕርያት ኣምላኽን ቅዱሳንን ፍቕራትን ኮይንኩም ብምባል እዩ ንሓላፍነትና ዝነግረና። ምሕረት ልቢ፣ ለውሃት፣ ትሕትና፣ ዓቕሊ፣ ትዕግስቲ ልበሱ። ከምቲ ክርስቶስ ይቕረ ዝበለልኩም ይቕረ ተባሃሉ። ንፍቕሪ ልበስዋ፣ ኣመስግኑ፣ ዘምሩ፣ ኣስተምህሩን መዓዱን ብኩሉ ትብሎ ትገብሮ ብክርስቶስ ንእግዚኣብሔር ኣቦ ኣመስግንዎ ኢሉ ንሓላፍነትና ይነግረና። ከምቲ ኣብ ካልኣይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 5 ካብ ቁፅሪ 20 ክሳብ 21 ተነጊሩልና ዘሎ ኣብ ክንዲ ክርስቶስ ልኡኻት ኮይና ንኻልኦት ወንጌል ክንሰብክ ሓላፍነት ይሰክመና። ከምቲ ጎይታ ኣብ ማቴዎስ ምዕራፍ 5 ቁፅሪ 16 ነቲ ጽቡቕ ግብርኩም ሪኦም ኣብ ሰማያት ንዘሎ ኣቦኹም ምእንቲ ከመስግንዎ ብርሃንኩም ኣብ ቅድሚ ሰብ ይብራህ ዝብለና ህይወትና ንሰባት ናብ ኣምላኽ ዘጠምት ክኸውን ሓላፍነትና እዩ። ሕርየትና ህያብ ምዃኑ ምርዳእ፣ ንክብሪ ኣምላኽ ክንነብር ፍቓዱ ክንፍጽም ዕላማ ሕርየትና ዘለኣለማዊ ምዃኑ ብምስትውዓል ህይወትና ብፍቕሪ ኣምላኽን ሰብን ክንነብር ሓላፍነት የሰክመና። ሳልሰይቲ ሕቶ ንሓደ ክርስቲያን ሰላም ክርስቶስ ገዚእዎ ምህላው ዘይምህላውን ብኸመይ ተረጋገጽ? ሰላም ክርስቶስ ኣብ ልቢ ሓደ ክርስቲያን ምግዝኡ ወይ ዘይምግዝኡ ብቐንዱ ውሽጣዊ ኩነታት እኳ እንተኾነ ብዝተፈላለየ መገዲ ክግለጽ ይኽእል እዩ። ገለ ካብ ምልክታቱ ኣብ ግዜ ከቢድ ኩነታት ዘይናወጽ ውሽጣዊ ህድኣት ምህላው፣ ኣብ ክንዲ ጭንቂ ኣምላኽ ንኹሉ ከም ዝቆጻጸር ኣሚንካ ጾርካ ናብ ኣምላኽ ምቕራብን ኣብኡ ምውካልን ንዝበደሉኻ ይቕሪ ክትብል ምኽኣል፣ ምስ ኣመንቲ ሓድነትን ፍቕርን ምህላው፣ ብዘለካ ምዕጋብ ብኩሉ ንኣምላኽ ምምስጋንን ሰላም ክርስቶስ ንልብኻ ምግዝኡ ተረጋግጽ። ራብዐይቲ ሕቶ ምምሳው ወይ ናይ ምንታይ ምልክት እዩ? መማሰው ዲኻ? ይቕሬታ ምምሳው ናይ ምንታይ ምልክት እዩ? መማሰው ዲኻ? ንኣምላኽ ምምሳው ወይ ምምስጋን ምልክት ናይ ብክርስቶስ ዝተቐየረ ልቢ እዩ። ክርስቶስ ኣብ ልቢ ከም ዝገዝእ ቃል ክርስቶስ ኣብ ውሽጡ ብምልኣት ምሕዳሩን ዘንጸባርቕ እዩ። ኣብ መዝሙር ዳዊት 107 ቁፅሪ 1 እግዚአብሔር ሰናዩ ምሕረቱ ከዓ ንዘለዓለም ይነብር እሞ ኣመስግንዎ ከም ዝብለና ናይ ልቢ ምምሳው ምልክት ሓቀኛ እምነትን ንምሕረት ኣምላኽ ብምርዳእን መንፈስ ቅዱስ ዝመልአ ህይወት ምህላውን የርኢ። ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 5 ቁፅሪ 18 ክሳብ 20 ቀዳማይ ተሰሎንቄ 5 ምዕራፍ 5 ካብ 16 ክሳብ 18 ኣብ ጽቡቕን ሕማቕን ኣምላኽ ምምሳው ምልክት ናይ ልብን ሓቀኛ ኣማኒ ምዃን የመልክት። ንኣምላኽ ብዘይ ምምራር ዘመስግን ሰብ ኣምላኽ ኣብ ህይወቱ ዝገበሮ ሰናይ ነገር ዝፈልጥን ብዘለዎ ምዕጋቡን የርኢ። ብውልቂ መማሰው ዲኻ ንእትብል ሕቶ ጉጅለና እወ ዝበዝሕ ግዜ ኣመስጋኒ እየ ከም ሰብ ብድኻም ኣብ ዘማረሉ ድማ ተጣዒሰ ንኣምላኽ የመስግን እየ ብምባል መሊስናያ። ሓምሸይቲ ሕቶ እትብሎን እትገብሮን ዘበለ ኩሉ ማዕረ ክንደይ ካብ ፍርዲ ኣምላኽ የምልቐኒ እዩ ትብል። ካብ ፍርዲ ኣምላኽ ምምላቕ ወይ ምድሓን ብክርስቶስ ዝገበረለይ ውዱእ ስራሕ እዩ። ካብ ፍቕርን ጸጋ ኣምላኽን ዝርከብ እዩ። ኣብ ኤፌሶን ምዕራፍ 2 ካብ 8 ክሳብ 9 ብክርስቶስ ዘለና ኢና ዘይንኹነን ሮሚ 8:1 ከምቲ ኣብ ኢሳያስ ምዕራፍ 64:6 ኩላትና ከም ሓደ ርኩስ ኮንና ብዘሎ ጽድቅና ከም ጽዮቕ ክዳን እዩ ኩላትና ከም ቆጽሊ ቀምሰልና ኣበሳና ድማ ከም ንፋስ ይብቁፀና ኣሎ ዝብለና ኣምላኽ ብቅዱስንኡ ንእንብሎ እንገብሮ ዝጸባጸበና ካብ ፍርዱ ኣይመለቕናን። እንተኾነ ግን ከም ኣመንቲ ቃላትናን ተግባራትናን ንእምነትና ዘንጸባርቕ ንፍረ መንፈስ ቅዱስ ክንፈሪ ብፍረ መንፈስ ቅዱስ ክንፈሪ ኣለዎ። ኣምላኽ ንኹሉ ቃላትናን ተግባራትናን ስለ ዝርኢ ኣብ ቅድሚኡ ክንሕተተሉ ኢና። ኣብ ዕብራውያን
ምዕራፍ 4:13 እቲ ጸብጻብ እንህቦ ከዓ ኣብ ቅድሚ ዓይኑ ኩሉ ጋህ ዝበለን ቁልዑን ይንበር ኣብ ቅድሚኡ ዝሕባእ ፍጡር የልዎን ይብለና። ጎይታ እውን ኣብ ማቴዎስ ምዕራፍ 12 ካብ 36 ክሳብ 37 ኣነ ግና ብዘረባኻ ኢኻ እትጸድቕ ብዘረባኻ ኢኻ እትኹነን እሞ ሰብ ዝዛረቦ ዘበለ ዘይጠቅም ኩሉ ቃል ብመዓልቲ ፍርዲ ጸብጻብ ክህብሉ እዮም እብለኩም ኣለኹ ይብለና እዩ። ስለዚ ከምቲ ኣብ ቆሎሴ ምዕራፍ 4:6 ዘረባኹም ብጨው ዝተቃመመ ኩሉ ሰዓብ ጸጋ ይኹን ዝብለና ከም ውሉድ ኣምላኽ ቃላትናን ተግባራትናን ነቲ ብጸጋ ዝተቐበልናዮ ምድሓን ዘንጸባርቑ ክኸውን ስለ ዘለዎ እምበር ካብ ቁጣዓ ንኽንድሕን ኣይኮነን። ጉጅለ 4 ዝመለስዎ በስመ አብን ወድን መንፈስ ቅዱስን ሓደ አምላኽ አሜን። ቀዳማይ መልሲ በአምላኽ ምሕራይናን መቅዳስናን ዝተሰማዓና ኣዝዩ ዓብ ሓጎስ ዓብ ዕድል ጽቡቕ ዕጫን ርስትን እዩ። መዝሙረ ዳዊት ምዕራፍ 16:6 እቲ ምንታይሲ በአምላኽ ምሕራይካ ይትረፍሲ ብሰብ ምሕራይካ እኳ ይሕጉስ እዩ። ግና በአምላኽ ምሕራይና ጥራይ ዘይኮነስ ሓሪዩ ኣብ መጽሓፈ ሕይወት ስለ ጽሓፈና ካዳ እምበር ንሱ ጥራይ ኣይኮነን ዝሕጉሰና። ሉቃስ ምዕራፍ 10:20 ካልኣይ መልሲ ኣምላኽ ኩሉ ግዜ በዓል ዕዳና እዩ። ብክንከፍሎ ዘይንኽእል ዕዳ ፍቕሪ መስቀል ገይሩ ኣፍቂሩና እዩ። ወተቐዳሜት ዕዳና እምበኣር መጀመርያ ንርእስና ከምቲ ዝፀውዓና ኮይና ክንመላለስ እዩ። ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1:15 ካልኣይ ድማ ዕዳ ፍቕሪ ሓድሕድ ሮሜ 13:8 ጾር ሓድሕድ ምጻር ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 13 ሳልሳይ ድማ ዕዳ ወንጌል ምኽፋል ግብረ ሐዋርያት 9:15-16 ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 2:9 እዩ። ሳልሳይ መልሲ ሰላም ኣምላኽ ዘለዎም ሰባት ብብዙሕ መንገዲ ክንፈልጦ ንኽእል ኢና። ገለ ካብኡ ንምጥቃስ ብሰላሞም መዝሙረ ዳዊት 119:165 ብኣዘራርቦም ቆላስይስ ምዕራፍ 4:6 ብህይወቶም ፊልጵ ምዕራፍ 1:20 ብህድኣቶምን ትሕትነኦምን ኤፌሶን 4:2 ምስ ሰባት ዘለዎም ዝምድና ሮሜ ምዕራፍ 12:18 ኣመስገንቲ ወይ መማሰውቲ ቆላስይስ ምዕራፍ 3:17 ምጥቃስ ይከኣል። ራብዓይ መልሲ ምምስጋን ናይ ዝተገብረሎም ሰባት ምልክት እዩ። ቅዱስ ዳዊት ኣብ መዝሙሩ ስለ ዝተገብረለይ ሰናይ ኩሉስ እንታይ ውሬታ ክመልሰሉ እየ ዝበሎ። ንሕና እውን ከምኡ ስለ ዝተገብረልና በቲ ድኹም ኣቕምና ነመስግን። ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 7:47 እውን እቲ ብዙሕ ዝተሓድገሉ ብዙሕ እዩ ዘፍቅር ከም ዝብሎ ጎይታና ንሕና እውን ስለ ዝተገብረልና ነመስግን። ነታ መማሰውቲ ዲኻ እትብል ሕቶ እምበኣር ብናይ ብዙሓት ድምፂ ስለቲ ዝተገብረልና ክኽፈል ዘይክእል ዕዳ ፍቕሪ ንኣምላኽ ነመስግኖ እወ ንብል ኣሎና። ሓሙሻይ መልሲ ነዛ ሕቶ እዚኣ ብኽልተ ሸነኽ ኢና ርኢናያ። ተቐዳማይ ብእንብሎም ብእንገብሮም ፍጹም ካብ ፍርዲ ኣምላኽ ክንመልቀሉ ከም ዘይንኽእል ተኣሚንና እቲ ምንታይሲ ምድሓንና ብጸጋ እምበር ብግብርና ስለ ዘይኮነ ኤፌሶን ምዕራፍ 2:2 በቲ ካልኣይ ሸነኽ ድማ እቲ ነቓለይ ሰሚዑ ዝገብሮ ብልሂ ሰብኣይ ይመስል ብምባል ዝመጎሶ ጎይታ ተወሳኺ ንቓሉ ሰሚዕና ክንትግብር እምበር ብኸምኡ ርእስና ከይንጥብር ኣትሪሩ ስለ ዝዛረበና ኣብ ጸጉን ምሕረቱን ተወኪልና ንቓሉ ብምሕላው ብህይወት ክንነብርን ካብ ፍርዲ ከም እነምልጥን ክሳዕ ኣቱም ብሩኻት ናይ ኣቦይ ንዑ ናብ ሓጎስ ኣቦኹም እተዉ ንምባል ከም ዘብቅዓናን ብምእማን ብኸምኡ ንቓሉ ብምእዛዝ ካብ ፍርዲ ከም እነምልጥ ንኣምን። ምሳሌ ምዕራፍ 7:2 ያዕቆብ ምዕራፍ 1:22 ዮሐንስ ምዕራፍ 13:17 ኣሜን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።